أعراض السعال الجاف، أسباب العلاج والعلاجات المنزلية. السعال الجاف المعروف أيضاً باسم السعال غير المنتج هو أحد أعراض الجهاز التنفسي الشائعة التي يمكن أن تسببها عوامل مختلفة، ويتميز بالسعال المستمر دون إنتاج مخاط. سوف نستكشف الأعراض والأسباب الشائعة. العلاجات المتاحة للسعال الجاف. عادة ما يكون السعال الجاف مصحوباً بالأعراض التالية: السعال المستمر دون وجود مخاط أو بلغم دغدغة أو تهيج في الحلق أو ألم في الحلق، بحة أو تغيرات في الصوت، إحساس بالحكة أو التهيج في الشعب الهوائية. تساهم عدة عوامل في تطور السعال الجاف بما في ذلك العدوى الفيروسية ونزلات البرد الشائعة والأنفلونزا والفيروس المخلوي التنفسي. يمكن أن تسبب عدوى RSV سعالاً جافاً. يمكن أن يؤدي المخاط الزائد المتساقط من الأنف إلى أسفل الجزء الخلفي من الحلق بسبب حالات مثل التهاب الجيوب الأنفية أو التهاب الأنف التحسسي إلى سعال جاف. التعرض لمسببات الحساسية مثل حبوب اللقاح والغبار ووبر الحيوانات الأليفة أو بعض الأطعمة يمكن أن تؤدي إلى حدوث السعال الجاف. التعرض لمهيجات بيئية مثل الدخان، الملوثات الكيميائية أو الروائح القوية يمكن أن تهيج الشعب الهوائية وتسبب السعال الجاف. بعض الأدوية مثل مثبطات الإنزيم المحول للأنجيوتنسين المستخدمة لإدارة ضغط الدم يمكن أن تسبب سعالاً جافاً مستمراً كأثر جانبي. يمكن أن تسبب حالات مثل التهاب الشعب الهوائية أو الالتهاب الرئوي سعالاً جافاً، خاصة في المراحل المبكرة من العلاج. فيما يلي بعض الطرق الشائعة لمعالجة السبب الكامن. إذا كان السعال الجاف ناتجاً عن حالة مرضية كامنة، يمكن أن يساعد استخدام مثبطات السعال التي لا تستلزم وصفة طبية والتي تحتوي على ديكستروميثورفان قمع السعال الجاف مؤقتاً، ولكن يجب استخدامها بحذر ووفقاً للتوجيهات فقط. الترطيب. شرب الكثير من السوائل يمكن أن يساعد في تهدئة الحلق ومنع الجفاف. تقليل نوبات السعال. الترطيب باستخدام جهاز ترطيب أو استنشاق البخار يمكن أن يساعد في ترطيب الشعب الهوائية وتخفيف الحلق. الغرغرة بالماء المالح الدافئ. خلط نصف ملعقة صغيرة من الملح في الماء الدافئ والغرغرة يمكن أن توفر راحة مؤقتة من آلام الحلق. العسل. تناول العسل أو إضافته إلى شاي الأعشاب الدافئ يمكن أن يساعد في تهدئة الحلق وتخفيف أعراض السعال. لا تعطي العسل للأطفال أقل من عام واحد من العمر. الراحة والرعاية الذاتية. الحصول على قسط كاف من الراحة والحفاظ على النظافة الجيدة وتجنب الأنشطة المجهدة يمكن أن يدعم عملية شفاء الجسم. إذا استمر السعال الجاف لأكثر من بضعة أسابيع أو أصبح شديداً وواجهت أعراضاً إضافية مثيرة للقلق مثل ضيق التنفس وألم في الصدر والحمى أو فقدان الوزن، من المهم طلب العناية الطبية للحصول على التشخيص المناسب والعلاج المناسب.